السلام عليكم اخواتي الكرام الدراري المتابعين، معكم بلال ياكامي. واليوم غادي نوريكم فيديو. في هذا الفيديو جديد كيفاش تقتل شي واحد في وسط البحر. المهم بقاو معنا. بقاو معنا حتى التالي باش تفهموا الشرح مزيان. موجود معنا شي واحد، شي فات تجارب. المهم هو واحد هنا كيتحرك، هذا كيتحرك. لازم نجيبو بقعير كيلا صاحبي، محتاجين هاد عيط له. لا المهم هو معنا اخونا بين مبروكين. لازم دابا شي باش عرفنا اي لعبة درنا ولا يديروها. المهم ها هو اخواني كما كتشوف الكاميرا حتى التالي وتكيو على ديك الزر باش كتوقف على السكي والضرب في نفس الوقت بالزربة. المهم انت جبتي الكيل ديالك. هذا بلان وقع جديدة لا ما اسمعش عمرها وقعت. المهم الطريقة باش اللي وريتكم باش تقتلوا بها شي واحد هي هاد بنادم بزاف اللي كانوا صايرها. باش دويرة في شي خمسة. لا ساعة هادي خصني نصاوب عليها شي فيديو، والله ساعة هادي خصني نصاوب عليها شي فيديو. أول مرة غادي توقع. لا سين. المهم غادي نبقاو نشوفو الفيديو حتى التالي. صدمة كبيرة يا والقلب، يا كان دي جا في حيرة قلبي، كان دي جا في حيرة العمر، سكنة الحيرة قلبي كوية الحيرة، زرة ولي زرة يا ولي شارة بهيك سكنة بن عمي. صدمة كبيرة يا والقلب، يا كان دي جا في حيرة قلبي، كان دي جا في حيرة العمر. وديما الفيديوهات ان شاء الله. شكرا.